أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنا يكون له الملك. कैसे अब आपकी आवाज कट गई है? अब आ रही है आवाज। जी अब आ रही है। قالوا أنا يكون قالوا أنا يكون له الملك علينا. قالوا أنا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. و- و- ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة بسطة في العلم والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة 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 في العلم والجسم. بسطة في العلم والجسم. بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم. والله واسع عليم. ठीक है, अब दोबारा शुरू से पढ़े. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قد بعث لكم طالوت ملكا. وقال لهم نبيهم إن الله قد
ملكا. قالوا أنا يكون له الملك علينا قالوا أنا يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال ون- ونحن أحق بالملك بالملك منه ولم يؤت سعة من المال من المال ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم والله واسع عليم.